التونسية العيون الله بركان الشمري السكينة وصبايا المغرب. يعني الإدارة القوية الإمارة التونسية، عيناك بركان وعيناك سكينة، صبايا المغرب شلبوي. يا متى الزلم تغار، يا متى قوم نخوض النار، النار وصلت وتعدت الموت وللعار. ما ظل بيها ركود شمرنا الزنود، ما ظل بيها ركود شمرنا الزنود، احنا نشرب دم نتريق بارود. يا متى الزلم تغار، يا متى قوم نخوض النار، النار وصلت علاوي العقيدي الموت وللعار. ما ظل بيها عتاب بجحط القرقاب، وما ظل بيها عتاب بجحقر فرقاب، وصارت على السياد تتطاول الكلاب. شال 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 شعله يا ابن الحطاب، ونخوض النار، نار. عالشام على الهادي تحية خاصة ناصة العيون برهومة ليمي حاضر غايب، الله ود ليم وعزة ليم، واطلع بالقطاعة الكبيرة برهوم من علاوي العقيدي، العيون برهومة ليم يقطع بالقطاعة الكبيرة شيل. وعلام تبعد عنا احنا نريد قرابك، وعلام تبعد عنا احنا نريد قرابك. يا ابو خواصر ضمر غريب وين بلاده، شغل فكري ومعجبني اريد الله. التاريخ الابرز مكتوب تتحدى ترجع مصيوبه ابرز، قبل الطفل ما يولد والله حيبقى مهيوبه. ما قصر علاوي العقيدي حي العين.